حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل
لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله
الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله
الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم باسمك أموت وأحيا